السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في الدرس الخامس من سلسلة دروس مايكروسوفت اوفيس 2007. اذا ان شاء الله غادي نتعرفوا هذا النهار نشوفوا كيفاش تعملوا هذا التكست. باغ اكزومبل غادي ناخذ هذا لو تكست تاعي. اذا كنلاحظوا هنايا طابيت لو تكست. باغ اكزومبل هنا في بلاصة التليفون بغيت انسيري وكان في اكوي. اوكي، بغيت نانسيري واحد لا فوطو نتاع التليفون. اوكي، ماليا ليا نجي انسيرسيون ونمشي لسامبول. اذا نحيد هاد التليفون قبل شي فوالا غير باش ندير السامبول بوحدو. اذا نخلي كيرسور هنا انسيرسيون سامبول، ونجي الى كاين هاد لي سامبول. الا بغيت دي سامبول اخرين ندير اوتر سامبول فوالا. اذا نجي كنتلقى لي سامبول هنا. باغ اكزومبل نقلب على السامبول تاع التليفون، نجي هنايا سميتو فوالا ريدينغ 2 فوالا. كنتلقى التليفون فوالا هذا هو. سيليكسيوني ندير انسيري فوالا فهمت. فوالا هو تانسيرا. الا بغيت نكبرو مالي نسيليكسيونيه فوالا نسيليكسيونيه نجي اكوي. نقد نكبر من هنايا باغ اكزومبل ندلو الكولور هادي باغ اكزومبل نديرو الكولور هكا. ندير الشامبليساج فوالا كوم سا نديرو غران فوالا. اذا هادي باش كتانسيري لي سامبول. كاين لي سامبول بزاف على حساب السامبول اللي باغي تانسيريه. اوكي، اشنو نقد ندخل نعرف نشوف. اذا باغ اكزومبل مدام ميسيو باغ اكزومبل هادي كنكتبها بزاف د المرات. باغ اكزومبل الا كنت تانسيري بزاف شي كلمه وتكتبها بزاف ما عليك وبغيت تنقص عليك دائما انك تكتبها، عليك الا تسيليكسيونيها كنجي لو بوطون اوفيس كليكي عليه وكنجي هنا اوبسيون وورد. كليكي على اوبسيون وورد طلع لي هاد الفينيتر هادي. من بعد غادي نمشي فيريفيكاسيون ونمشي لاوبسيون دو كوريكسيون. كليكي عليها تخرج لي لا فينيتر. غادي نتلقى انه فوالا انا عطاني مدام ميسيو اللي كنت مسيليكسيونيها. هنايا بحال الا غادي نكتبها واحد لابريفياسيون مي هذه هي اللي غادي نكتبها. من نكتبها تبقى تخرج لي هذا مدام ميسيو. باغ اكزومبل ندير ام مدام بلس ام سافو مدام ميسيو ونكليكي هنا على اجوتي وندير اوكي. نعاود ندير اوكي فوالا. غادي نسوبريميها باغ اكزومبل كتبت هاد لو تكست ونسيت مدام ميسيو ندير ام اونطري فوالا. اذا هو غادي يعطيني مدام ميسيو. اذا كيكتب لي داك التكست هذاك اللي باغيه. غادي ناخذ على سبيل المثال حاجه اخرى. اذا باغ اكزومبل فوق يعني غادي تبقى مسجله دائما تبقى مسجله في الوورد. فوق ما بغيت نكتب مدام ميسيو ندير وندير اونطري تخرج، او ندير غير ام اسباس غادي تخرج. اوكي، اشنو اخر نقد نعرف. باغ اكزومبل ناخذ كسبيل المثال هاد السميه نتاعي والعنوان لادريس التليفون. باغ اكزومبل ديما كنكتبها غادي سيليكسيونيها حتى هي نفس الشيء. نمشي بوطون اوفيس وغادي نمشي اوبسيون وورد. في لوبسيون دي وورد نمشي لفيريفيكاسيون اوبسيون دو كوريكسيون طلع لي هاد لا فينيتر فوالا. اذا هو عطاني باغ اكزومبل غادي ندير بي ام بن بوشتا محمد. بي ام صافي دا ابريفياسيون باغ اكزومبل تاع ديك الكتابه اللي ندير. اوكي ندير اجوتي اوكي فوالا. باغ اكزومبل غادي نسيبريميها فوالا. ونسيت انني باغ اكزومبل بغيت نكتبها عاد غادي نبدي فينيتر جديده. اوكي باغ اكزومبل غادي ندير واحد لاباج جديده بوطون نوفو دوكيمون. اوكي كري. كي اول حاجه هو جديده باغ اكزومبل فينيتر جديده. بغيت نبدي بلونطيط ديالي، بغيت ندي بديك السميه ديالي و كاع لي دوني اللي كنت دايرهم ديجا. باغ اكزومبل بي ام ندير اونطري فوالا. اذا هما تكتبوا ونعقل انا اني كنت كتبت ديك مدام ميسيو ندير ام فوالا. اذا هذه طريقه بالكتابه اللي كتكتبها بزاف وتعاود لها باش تنقص عليك الوقت. ديرهم تونجستريهم بحال دي زابريفياسيون يعني تشوف نتايا على حساب شنو باغي باش تعقل عليهم ديك الكتابه. باغ اكزومبل ام انا عقلت
مدام ميسيو عقلت ناخد غير لو مول الاول ناخد ام وناخد عاودانيك ام. هذا باغ اكزومبل خديت بي و ام باش نعقل على ديك الكتابه اللي كنت كتبتها ديجا. اوكي هذه عرفنا كيفاش اونجستريوها. سوبريم نحيد هذا. دونك نولي هنايا نولي ندير ام بي ام فوالا. هنايا باغ اكزومبل الا شفت لي دو لين هادو ما جايين بحال اللي داخلين شويه، كيفاش درت لهم؟ اوكي كيفاش درت لهم؟ باغ اكزومبل غادي نجي ندير هاد الطريقه على هاد لو تكست هذا فوالا، هاد الزوج ما عليا الا انني نسيليكسيوني لو باراغراف اللي راني بغيت نديرو، او غير نحط الكيرسور في الوسط نتاع داك لو باراغراف باغ اكزومبل هنايا. اوكي وخصني دابا تبان عندي ديك المسطره. اوكي المسطره ما كايناش هنايا، فين غادي نمشي؟ قلنا باش غادي تبان عندي غادي نمشي افيشاج. اوكي افيشاج ها هي لا ريغل فوالا، هي الريغل بانت هادي غادي نحتاجها. اذا شنو غادي ندير؟ بالاحسن تبقى ديما مخليها مسيليكسيونيا لانك كتحتاجها بزاف. اوكي نولي اوكي. اذا قلنا حط الكيرسور في اي بلاصه بداك الباراغراف، حطها هنايا. عندي الفوق هنايا عندي واحد ثلاثه بحال واحد المستطيل، واحد جوج مثلثات، واحد يشوف لتحت وواحد الفوق. اوكي الا باغ اكزومبل باغي غير هاد الفوق اللي يولي ديكالي يولي شويه على اليمين. اوكي غادي ناخذ هاد التحتاني فوالا باش يوليو كلشي على اليمين فوالا باغ اكزومبل هكا. شوف فين انا باغي نربطو. اوكي سينو الزوج هذاك اللي يشوف الفوق. اوكي فوالا هذاك كيخليك غير دوك لي دو اللي تحتهم، يعني كاع الباراغراف باغ اكزومبل كان فيه 10 كاع لي لين تحتها كيردهم على اليمين، كيبقى غير الاول اللي يبقى في لا لين تاعو. اوكي سينو الا بغيت غير الاول اللي يدخل شويه هذا الفوقاني فوالا ندير له هكا فوالا هو دخل. دونك لاحظت هذه كنحتاجوها شي مره في ليلات كان فوالا باغ اكزومبل بحال هكا. سينو لا بغيت هادو ايضا يجيبون في الوسط او تحت هنا في القنت على اليمين كاين هذا تقد الى نو هذا اللي كيشوف الفوق تكليكي عليه تبقى مجليسي باغ اكزومبل هكا. اوكي نجيب ايضا هادو فوالا كوم سا. اذا كنلاحظ كنتحكم نرد هذا معهم، كنتحكم في الباراغراف كي بغيت فوالا كوم سا باغ اكزومبل هكا. في التالي نجيب داك الثالث نديرو شويه باغ اكزومبل بحال هكا. اذا هذه هي المسطره كتحكم في الباراغراف ديالك او في داك لو تكست تاعك كي بغيت. باغ اكزومبل الا ايضا سيليكسيونيت او حطيت الكارسور هنا اذا كنلاحظ انه كيوليو. اوكي فوالا ها نظهرهم هنايا. الا حطيت هنا اذا كيولي البلاصه ديالو باش دير لو في اللي بغيت داك الباراغراف فوالا اكزومبل هكا. ها هو درت لهم بحال هذوك الفوق. اذا هذا باش نعرف كيفاش نريغل لي لين تاعي وكيفاش نريغلهم على حساب كي بغيت يكونوا. اوكي باغ اكزومبل هذا دردو كي كان فوالا. نشوفوا حاجه اخرى فوالا هذا aussi ردو هنايا سوري اللي طالع الفوق فوالا قدام هكا. باغ اكزومبل هنايا باغي انسيري لا دات باغ اكزومبل ندير بركان لو. اذا باش نانسيري لا دات كاين بزاف لي ميثود، يا اما نكتبها باغ اكزومبل نكتب لا دات مي كاينه واحده اخرى انني كنمشي انسيرسيون كنمشي دات اي ار كليكي عليها يخرج لي الفينيتر غادي نتاع دات ايلور يعطيك الفورما اللي باغي نتاع لا دات ايلور. عندك اون فرونسي الا بغيت اون عرب كنت تكتب في العربيه غادي يعطيهم لك اون عرب. الا كنت تكتب بالعربي انا عندي لو تكست دابا فرونسي اذا غنخليه بالفرنسيه فوالا. باغ اكزومبل اوني الا كنت باغ اكزومبل باغي ندير مركودي يعني بهذا الفورما، الا بغيت نقول نديرها بهذا الفورما لو 22 2002 2013 على حسب الفورما اللي باغي انا. الا كنت باغي نديرها حتى بالتوقيت علاش تعاطينك بالتوقيت حيت الا كوشيت هاد ماتر اجور اوتوماتيك يعني ماشي غير هاد التوقيت ماشي غير لوغ
حتى الا درت باغ اكزومبل درت انا هاد الفورما هادي ودرت ميت اجور كوشيت هذا، يعني فوق ما نحل الوقت ديالي كي او على حساب كيخدم اوتوماتيكمون على حساب الساعه اللي عندي. يعني فوق ما حليت هاد لاباج ديالي هادي غادي لا دات اي لور يتبدل، يعني ما غاديش يبقى فيكس، يتبدل على حسب النهار اللي راني فيه. سينو الا بغيت ما يتبدلش نحيد هادي، فوالا ندير اوكي. فوالا هي تزاد بركان لو mercredi 20 février. Bon, كبر شوية مكيتبانش. فوالا mardi 20 février 2013. فوالا. اذا الا بغيت نبدل الفورما ايضا ديالها، بعدين نبدل الفورم اللي راه عليها، نمشي باغ اكزومبل سيليكسيونيها، غادي نولي انسيرسيون داتي ار، نبدل باغ اكزومبل نديرها على هاد الطريقه، ندير اوكي. فوالا اذا هي على حساب هاد الطريقه هادي. الا بغيت قلت كيما بغات تبقى فوق ما دخلت الوورد او دخلت لاباج ديالي تبدل لا دات، نكوشي داك لاكاز فوالا سيلا ميتر اجور اوتوماتيكمون باش تبقى فوق ما حليت لاكاز تشونجا لا دات اي لور. فوالا باغ اكزومبل جي اكوي صغرها شويه، هذا هي لاباج ديالي كملتها، شي بوطون افيس مش ابيرسو، شو لاباج ديالي كي دايره. فوالا هي لاباج. ولا بغيت نامبريميها ماشي امبريمي ديريكت، امبريمي نامبريمي لاباج ديالي. اذا فوالا نكتفيو بهذا الدرس ان شاء الله هنايا، نلتقيو في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.